اليوم تجربتنا يم واحد من اهم المطاعم الشعبية اللي بكربلاء، مطعم الشيف ابو علوش. تعالوا نشوف شنو يقدم هذا المطعم. كل الاصناف الشرقيه، مندي دجاج يجي بقطعه كاملة دجاج ويا ست انواع مروقات، الشبزي والقيمة والقابسه والفاصوليا والباميه، وهاي البربينه، حان، ليمون، فلفل حار، بصل، جاجيك، طرشي ولهانه، خيار، باذنجانيه، لهانه، زلاطه. راح نبدي نشوفكم علامة الجوده. هذا الدجاج، مندي دجاج، شوفي ما شاء الله شلون يتفسخ. راح نبدي نجرب ونقول بسم الله. ناخذ شوية من اليابسه، فاصوليا، خلي على التمن الابيض، جلد صدر دجاج، فنفرها هيك قبل. نقول بسم الله. هاي اللقمة لاصحاب الخبره. ها، خلي شوية باذنجانه حلو، وناخذ شوية من هذا الثريد، خبزه من الثريد، تاخذ الجنح هذا. هسه هنا عندك جناحات اثنين وخبزه وباذنجانه، فلك حق تطير يعني ما دام عندك جناحات. نقول بسم الله وعليكم بالعافية. شوية باميه فوق اللحم، هالمرة بالخاشوقه نصير مؤدبين. بسم الله. اكثر شيء عجبني بهذا المكان هاي الانتيكه، الراديو القديم والسوني على الشرط الياباني. هاي القعدات القديمة مالهن اللي هي الكرويتات، القنفات. هاي دجاجه كاملة تجي على التمن وياها كل هاي انواع المقبلات وست مروقات، سعرها 18000 بالصاله، واذا سفري سعرها 16000. حلو بالموضوع انه ويا الطلب تنزل لك هذا التشريب مجاني، ينزل ويا الطلب. مطعم الشيف ابو علوش، عنوانه كربلاء، شارع الوائلي، مجاور سنتر ابو لحمه.